وحشتيني قوي يا ماما. وانت كمان يا حبيب ماما، وحشتيني قوي. اخيرا هنام جنبك. انت هتنام جنبي النهارده وبكره وكل يوم لحد ما تكبر وتبقى سيد الرجال. وانا موافق. الله. قولي بقى، انت كنت عامل ايه الايام اللي فاتت دي؟ مش حلو. مش حلو ليه؟ مش هروح المدرسه، وهي حاجات لها من تيتا تقول لي لا مش دلوقتي، لا مش دلوقتي. عامل ايه يا بنتي؟ ما انت عارفه لقيت بصيره. حبيبتي يوم، معلش بكره انا وتيتا هناخدك ونشتري لك كل الحاجات اللي نفسك فيها، ما تخافش. واخرتها قلبي هتفضل تلف تلف وفي الاخر ترجع لنفس المكان، حتى لو الدنيا هديت حواليها مش بتشوفك غير اخوها وبس، عمرها ما هتحس بيك. بس مش مهم، المهم انها تكون بخير ومبسوطه، وطول ما هي مبسوطه انا كمان هكون مبسوط. الجميل سرحان في ايه؟ في الدنيا، على راي عبد الحليم. شوف كنا فين وبقينا فين. ما عبد الوهاب كمان قال لك انسى الدنيا وريح بالك، اوعى تفكر في اللي جرالك. ايوه اضحك كده. اول مره اضحك من قلب بقالي كتير. ايوه كده اضحك يا عبد الله، الدنيا مش مستاهله. اول مره اضحك من قلبي كده، حاسس ان الدنيا كانت مخصمانه ولا ايه؟ سلامة قلبك من الهم يا اخوي. بقول لك يا عبد الله، انا عرفت اللي انت عملته مع عباس. خلاص بقى كفايه لحد كده. في دي مش اسمع كلامك يا غاليه. انا لازم اطلع على جدته القديم والجديد ودوام المر اللي دوقهولي. ما تخافيش عليا يا غاليه، انا فهمت الدنيا خلاص. بالمناسبه حجه الارض وعقد البيت معايا، ابويا حنفي كتب لي كل حاجه باسمك. كتب كل حاجه لغاليه مش لليلي. خليهم معاك دلوقتي يا عبد الله لغايه ما نشوف الدنيا مودي هنا على فين. صباح الفل والجمال. يا صباح الجمال، نمتي كويس؟ حطي حاجه هنا شاطره. يلا بقى، انا عايزه اعرف رايك في ذوقي. يا رب بقى ذوقي يعجبك. بصي بقى، انا جبت لك شويه الحاجات دي مؤقتا، وانتي بعد كده نقي اللي انتي عايزاه. بس انا كلها يومين كده واشوف لي مكان يعني اروح اقعد فيه. ايوه ايوه ايوه، سمعيني بقى الكلام اللي انا ما بحبوش. يا غاليه، بقول لك انت زي اختي حبيبتي، يعني تعيشي هنا معززه مكرمه وابنك يتربى في حضنك، وامك وعبد الله وكل اللي انت بتحبيهم يبقوا على راسي من فوق. ربنا يسترك، بس ما ينفعش يا ست مشيئه. لا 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 كبير. لا ينفع. يلا تعالي تعالي، بس تعالي عايزه اوريكي حاجه. أنا مش مصدقة نفسي، كأني بقيت واحدة تانية. أنتِ اتغيرتي خلاص. بقول لك إيه؟ عايزاكي تنسي غالية خالص. أنتِ دلوقتي ليلي. ليلي وبس. والكل هيقول لك يا ليلي، وبكرة تشوفي. غالية الطيبة خليها جوه قلبك. وأنا بس اللي هقول لك يا غالية. ليلي.